يا حبيبي، هو انك تشارك في اي شيء في عمل الخير. مصر الخير احدى هذه الفروع العظيمه لمصر. اعتقد ده واجب على كل انسان ان يلبي هذه الدعوه دون مقابل، واعتقد ان جزاء هذا الشيء عند الله سبحانه وتعالى اكبر بكثير مما ممكن ان يتقاضاه اي فنان في الدعايه او غيرها. هذا الشعور ان هو ربنا يتقبل منا صالح الاعمال ويكرمنا باذن الله، ويكرم مؤسسه مصر الخير في خدمه هذا الشعب والمحتاجين بالذات، لان الغارمين من اشد الناس اللي هم ممكن ان يلاقي حكما في ظل مثلا بتتكلم في 100 جنيه ولا 200 جنيه ياخد حبس يكلف الدوله ما يقرب من 2000 3000 جنيه. اعتقد ان اهل الخير يستطيعوا ان هم الغارمين بالذات يستطيعوا ان هم يساهموا بهذا الشيء بشكل كبير جدا، ان هم يطلعوهم بدل ما يدخلوا السجن بل بالعكس يشتغلوا في المصانع اللي موجوده. فاعتقد دي مساهمه عظيمه جدا من مؤسسه مصر الخير.